السلام عليكم الإخوان. إن شاء الله اليوم غادي نشارك معكم الطريقة ديال التشغيل ديال ماكينة الصابون جولد دراي 8 كيلو. تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر، غادي نوريكم طريقة التشغيل ونصائح استعمال. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. ناخذ فكرة بعدا على الماكينة. كي شفتوا هذا هو باش تتشعل، من هنا تنشعلوها وتنجيو نبداو على اليسار. هذا تختار به اي اوبسيون بغيتيه. من هنايا من هاد البروسيس تختار اي اوبسيون. هنا تيتحكم لك هاد البوطون في هاد لي توش. كاين الصابون، التشلال، العصير والطرقاد. اللي بغيتيها تتخليها واللي ما بغيتيهاش تتحيدها. كي تتشوفوا هنا كما تنورك تطفى بوله ولا تشعل بوله. بحال دابا هنا شاعل الصابون والتشلال والعصير، الطرقاد ما شاعلش. تنجيو هنا، هذا النيفو ديال الماء. النيفو الماء هو هذا اللي بالخضر. النيفو تيبدا من 1 حتى ل8، يعني النيفو اللي بغيتي تتورك عليه وتختار. يعني الا قلنا 1 هو اقل قياس، هو المينيموم، و8 هو الماكسيموم، يعني الحد الفوقاني ديال الماكينه، يعني تعمر حتى للفوق الا درناها في 8. هذا ديال بري سيت، هذا تبروغراميوها على واحد الوقت عاد تخدم. يعني الا وركنا على هذا البوطون كي تطلع لينا هنا ساعتين 3 4، هذا يعني تنديرو واحد الروطار ديال 6 سوايع ولا 7 عاد الماكينه تدخل. بالنسبه لهذا ديال البروغرامات، هنا كاينه مجموعه ديال البروغرامات، كل بروغرام والوقت ديالو. كيف تنوركو هنايا، نعاودو باش يحيد لينا هذا. نجيو هنا البروغرام، اي بروغرام وركت عليه تيعطينا الوقت ديالو. نجيو بحال هذا هنا كويك فيه غير ثلث ساعه 22 دقيقه. هنا كل بروغرام يعني اي واحد وركت عليه تعطيك القياس ديال النيفو الماء، يعني القياس الماء اللي ياخذ، وتيعطيك هذا نبداو من الاول. هذا ستاندار تيعطيك 6، يعني ممكن تحكموا فيه. ملي نجيو للووتر ليفل، ها هي هنا، ها هي كانت 6 ولات 7، يعني نقدر نتحكم فيه. والوقت تيعطينا هنايا في هذا ستاندار تعطينا 40 دقيقه. هنايا شاعل الصابون والتشلال والعصير، يعني الا بغيت نغيرهم تنورك، يعني اي اوبسيون ما بغيتوش تنطفيه. في هذيك الحاله تيتنقص حتى الوقت ديالو. بحال دابا هنا خليت غير التشلال والعصير، هاهي ولات هنايا 23 دقيقه. هنا كاين الصابون، التشلال، العصير 40 دقيقه. الا زدتهم الطرقاد هو هاد لوبسيون غير زايد، يعني الا بغينا نديرو ما بغيناش ما نديروش. هنا تيترقدوا الحوايج واحد ربع ساعه قبل. هنا كانت 40 تزادت 15 دقيقه ولات 55 في هاد لوبسيون. الا حيدتو ها هو هنا دابا حيدتو رجعت 40 دقيقه صافي. النيفو الماء نزيد فيه كيف بغيت، ها هو غادي تيطلع القياس الماء اللي بغيت. وهذا في حاله الا بغيت نبروغراميها تنخدمو، ما بغيتش نبروغراميها ما نقيسوش. هذا ما خصكش تقيسو. الا ما قستيش هذا تخدم الماكينه ديك الساعه، وإلا قستيه راه تبقى قداك الوقت اللي ريقلتيها عليه عاد تخدم. البروغرام عرفناه، تختار به البروغرام صافي. بحال دابا الماكينه هي موجوده، صابون، تشلال، العصير، نيفو الماء 8، بروغرام ستاندار فيه 40 دقيقه. تنجيو هنا تنشعلوها. كي تنشعلوها تتبدا خدامه، تاخذ الماء وتصبن. هاهي دابا تتسيني البوله ديال الصابون. كي تتشعل بوله الصابون يعني تاخذ الماء، وقت ما تكمل الصابون هتطفى هذه وغتولي تسيني هذه. وقت ما كملت التشلال تطفى هذه وتعاود تشعل هذه، تتبدا حتى هي تتسيني، وحتى الوقت تيبدا غادي تينقص حتى تتكمل. نوقفوها ونكمل الشرح. بالنسبه كاين بروغرامات هنا كي قلنا، هادو بروغرامات ديال الصابون بحال هادو هنا كاملين ديال الصابون، الا هاد اير دراي. هاد اير دراي الا رديتو ليه البال، هذا كي تنمشيو ليه هذا اير دراي. هاد اير دراي تيعني به هو التنشيف السريع، يعني الا بغيتي شي حوايج بغيتي ينشفوا مزيان عاد تديرها في هذا وتتعطيك هنا 30 دقيقه. 30 دقيقه نقدروا نغيروها بهذا البوطون هذا. من تنجيو ليه هي ولات 60 ولا 90 ولا 10 ولا 20 ولا 30 دقيقه و60، يعني تتعاود ترجع. يعني هذا البروغرام ديال اير دراي
راه ما فيهش لا صابون لا تشلال لا عصير، فيه ديريكتومون العصير. ها هو حتى النيفو د الماء ما تيشعلش، حتى شي حاجه ما تتشعل الا هادي. كي نديرها في البروغرام ديال اير دراي تنحدد ليه الوقت. بحال دابا الا كانوا شي حوايج ثقال وبغيتيهم ينشفوا، بحال ملي يكون الجو كاينه الشتا، تنزيد في هذا الوقت. بحال دابا نديروا لها نص ساعه. دابا راه نص ساعه وهي تدور على الحوايج تتنشفهم لمده نص ساعه، يعني الحوايج في هذيك الحاله راه ينشفوا مزيان. بالنسبه كاين واحد لوبسيون اخر هنا ديال الشيلد لوك. هذا قفل ديال الدراري الصغار، خفتي الدراري يجوا يلعبوا فيها، كنتي خدامه بها وختي يجوا خليتها خدامه يجوا الدراري يلعبوا فيها، تتجي لهاد البوطونات بجوج حتى تتخدميها. تتجي دابا نفترضوا انها طافيه، جيت خدمتها، حددت البروغرام اللي بغيت بحال هذا هو داير، تنجي تنخدمها من هنا. كي تنخدمها كي تنجي تنخدمها من هنايا، تنجي لهادو بجوج، تنورك عليهم بجوج تتشعل. ها هي الشيلد لوك. يعني هنا كاين دايز القفل ديال الدرا صغار، ما هاديش يجي واخا شي حد يلعب فيها ما ياثرش عليه، ما تخدمش ليه، ما تتحركش، ما توقع لها حتى شي حاجه. خليتيها تكملات البروغرام ديالها، راه ملي تتكمل تيتحيد معاها القفل. الا بغيتي تحيديه من قبل ما تكمل تتعاودي نفس الطريقه، تورك عليهم بجوج، ها هو حيد. ديك الساعه الا وركت ها هي طفات. يعني دابا نقدر نتحكم فيها. يعني هاد لوبسيون هذا مديور في حاله الا انت مخدمه الماكينه وعند راسك راها خدامه تتصبن، ويجي شي واحد الدراري يوقفها وانت تقريبا بحال تكون هي في السطح ولا هذا، وتهبطي وتخليها تسنايها انت نص ساعه راه كملات، طلعي تلقاها باقا واقفه، يعني وقفها شي حد. في هذيك الحاله عاد يمكن لك ديري القفل وتهني عليها، لان الدراري الصغار يقدر ما يعرفش انه خصو يورك على هادو بجوج باش يدير القفل ولا باش يحيدو. نتمنى الشرح يكون واضح ومفهوم، واللي عنده شي تساؤل او شي استفسار يخلي لنا كومونتير. السلام عليكم ورحمة الله.